السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم السر ديال الرسكوس الاسبانيه اللي كيجيو هشاش وبنان بزاف وسرع، ما كيحتاجوا معاك لا دليك ولا تخمر. خلطي وقلي مباشره. ودابا شوفوا معايا القوام من الداخل، كيجيو مفشفشين وخفاف بحال القطن وما شاربينش الزيت نهائيا، والمذاق ديالهم منعش ومختلف تماما على البنين اللي مولفين كتاكلوا. وتبارك الله على الوين عاطي. هاد الرسكوس كيجيو مذهبين ومفندين في السكر، والريحه ديال البرتقال والحامض طالعه منهم كتشاهي. يلا نحضروا هاد الخير. شنو كيميزهم؟ اقتصاديين بزاف وغير بيضه واحده كتوجدي طبيسيل عامر. بالنسبه للمقادير عندي هنايا 2 معالق كبارين سكر سنيده حبيبات. عندي هنايا حمضه محكوكه، ليمون محكوك كنخلطو مع السكر، كنفركو مزيان مع السكر باش كيطلق واحد الرويحه مزيونه د الليمون. كنزيد قبيصه د المليحه وغادي نزيد بيضه واحده، وغادي نخلطهم شويه بالطرب اليدوي. غادي نزيد عليهم نصف كاس زيت نباتيه. غادي نخوي الزيت بالتدريج وانا كنخلط صافي. دابا غادي نزيد كاس د اللتين، كاس د العنبه عامر د اللتين اولا البرتقال اولا الحامض، كل واحد وشنو كيسميه على حساب مدينته. صافي دابا غادي نزيد الدقيق. عندي هنايا كاس الاول، وغادي نزيد الخماره من فئه 8 غرام، وغادي نخلط واحد شويه، وغادي نزيد الكاس الثاني غنخويه كامل. المهم انا العجينه ديالي هزت لي 3 الكيسان ونصف د الطحين. غادي الكاس الثالث. المهم من الاحسن ملي تكونوا كتدخلوا الدقيق بالتدريج احسن، لان على حسب نوعيه الدقيق كل باش ما تقصح لكمش الخليط ديالكم، خاصها تكون رطبه. هنايا غادي نزيد ديك النصف اللي بقى لي، وانا كندخلو في العجين ديالي بهذه الطريقه، ما كندلكها ما والو، غير بالمهل كتبقى رطبه وكتلتصق في اليدين. يعني فاش في طريقه التحضير كنستعينوا بالدقيق وصافي باش كتسهل علينا اننا نشكلوها الشكل اللي بغينا على شكل بيني. صافي خوت ديك النصف اللي كان عندي كامل. ندوزو دابا طريقه التحضير. كتجي العجينه على هذا الشكل هذا رطبه وكتلتصق، خاصها تكون كتشوفوا. بالنسبه لطريقه التحضير كنرش شويه د الطحين. المهم هنا وكنحاول نشكل معكم هذه بهذه الطريقه هذه، وكنعملها دائره. ملي كتعمل لها الدقيق صراحه كتسهل عليك انك تعاد تخدمي بها، زعما ما كتجيش صعيبه واخا كتكون مرخوفه. كنعملها بهذا الشكل هذا على شكل بيني. غادي نزيد معكم اخرى كيف ما شفتوا، هي كتجي خفيفه كيف ما شفتوا كتلتصق. يعني الدقيق هو اللي كيعاون على انك تشكليها معوطه باش كتجينا هشيشه وخفيفه كتذوب في الطقم. كيجي الشكل ديالها بحال هيدا. صافي كنستمر بهذه الكيفيه حتى غنسالي العجين ديالي كامل.
عاد غادي ندوز نقليه. صافي بقات لي هديه. نوريكم ثاني عاود. المهم شوفتوا العجينه كيفاش كتبقى مرخوفه، هيدا خصها تكون باش يجيكم الرسكوس ديالكم ناشفين. بهذه الطريقه هذه. صافي دابا غادي ندوز هنا، غادي ندوز نقليهم مباشره بعد ما ساليتهم. الزيت كانت عندي سخونه باش ما يشربوناش الزيت، فضروري تكون الزيت سخونه مزيان. صافي طيب الرسكوس ديالي ملي كتحمر لي من تحت كنقلبها على وجهها حتى كتاخذ اللون الذهبي. التقديم ديالهم ضروري تفنديهم في السكر سنيده اولا سكر كلاصي وما باقيين سخان باش يشبر فيهم ويجي المنظر ديالهم كيشاهي. هي كنستمر بالقلب ديالهم، كنقلبهم على الجهه ديالهم المهم حتى كيتحمروا لي من جوج جهات بهذه الطريقه هذه. صافي شوفوا تبارك الله العلويين عاطي هذا الرسكوس كيجيو مذهبين ومفندين في السكر، والريحه ديال البرتقال والحامض طالعه منهم كتشاهي. طبسيل عامر وغير بيضه واحده شانوا هما في المائده ديال الكوتي ديالكم. الا جربتيهم بهاد المقادير كوني اكيد غادي يوليو هما المعتمدين عندك في الكوتي. جربيهم وردي عليا الخبر في التعليق. بصحتكم وراحتكم. اذا وصلتي لهنا ما تنسيش تخلي لي لايك واشتراك معايا في القناه باش كل جديد الوصفات ديالي، وما تنسيش تبارطاجي الفيديو مع صحاباتك باش تعم الفائده. استنوني ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده، فرجه ممتعه. بسلامه.